السلام عليكم ورحمة الله. نحاول نكمل إن شاء الله مع لي séries d'exercices sur les mémoires. Aujourd'hui, عندنا un exercice très important, le sixième exercice. Un exercice à base de microprocesseur 8085 permet l'adressage d'une mémoire ROM de 2 kg commençant à partir de l'adresse 0000H montée en série avec une mémoire RAM de 4 kg octet. Une interface d'entrée-sortie à 4 registres possède une adresse de base 20H. Tracez le schéma de la conception. Tracez le schéma de la conception. فوالا. في هذا الاكزرسيس لهنا حدد لنا لي ميكرو بروسيسور. قال بلي عندي ميكرو بروسيسور 80 85. الميكرو بروسيسور 80 85. هذا نعرفو بلي سيت ميكرو بروسيسور، راح نشوفو ان شاء الله في لي فيديو الجايين. هذا سيت ميكرو بروسيسور 8 بيت، معناه لو بيس دو دوني تاعو 8 بيت، لو بيس دادريس تاعو 16 بيت. 16 بيت هذا لو بيس دادريس. بيس دادريس لهنا واش تعني الهضره هذه؟ كي نقول بيس دادريس 16 بيت، بيس دادريس 16 بيت معناها لا كاباسيتي ماكسيموم تاعو هي 2 بيسونس 16. il peut adresser 2 بيسونس 16. هذه واش راح تساوي لنا؟ تساوي لنا 2 بيسونس 6 و 2 بيسونس 10. هذه 2 بيسونس 10 خلاص تعلمنا سي 1 كيلو، وهذه اللي هنا 2 بيسونس 6 هي 64 كيلو. معناها يقدر يادريسي 64 كيلو اوكتي. سيتادير لهنا لا بروميير ادريس اللي يقدر يبعثها هي لهنا 16، يستخدم 16 لين A0 حتى ل A15، من A0 حتى ل A15، A0 حتى ل A15. هذا لو بيز ادريس تاعو. بهذا يعني كي تغيروا كامل من من 0000 كامل هذو لي 16 بيت حتى نولوا كامل ديزان، نقدر نادريسي 64 كيلو اوكتي لهنا، بيسك جينيرالمون لي ميموار راح يكونوا بالاوكتي. لهنا واش طلب مني في لا كيستيون هذه؟ طلب مني رايح لهنا مانيش راح نستخدم لا كاباسيتي دادريساج تاعو كامل، مي راح نستخدم اون بارتي من لا كاباسيتي دادريساج تاعو، باسكو لهنا هذا لامبورطونس تاع لا كونسيبسيون دي سيستيم ان ميكرو بروسيسور. سادير ندير انا لي ميموار سويفون لي بوزوان تاعي. هنا احتجت راح نحتاج نركب له اون ميموار تاع 2 كيلو، ميموار روم 2 كيلو اوكتي. هذه سي اون روم. نحتاج اوسي نركب له اون ميموار رام 4 كيلو اوكتي اوسي. هذه رام. ونحتاج اوسي اون انترفاس دونطري سورتي. لهنا الانترفاس دونطري سورتي ما حددليش سي كوا سيت الانترفاس هذه. قادر يكون كارت سون، ما باليش انايا ما توصلش يعني كارت سون. قادر مثلا راح نركب له مثلا شو اسمهم دي زافيشور 7 سيغمون على الاكستيريور، بيسك لهنا راه كنشوفو بلي لا طاي لهنا راه نحتاج برك 4 ريجيستر. نحتاج 4 ريجيستر. نحتاج اون ميموار. واش معنى 4 ريجيستر؟ معناها الانترفاس دونطري سورتي هذه اللي راح نركبها فيها سولمون 4 ريجيستر. R1 R2 R3 R4. R1 R2 R3 et R4. هذو 4 ريجستر. شاك ريجستر رايح فيه يكون فيه 8 بيت، ستادير راح نقرا فيه لي دوني ولا نحط فيه لي دوني باش نبعثهم الاكستيريور. فوالا هذه ستون 4 ريجستر تاع انترفاس دونطري سورتي. input output interface.
هذوك لهنا المطلوب مني اني ندير لو شيما دو كونسيبسيون سيتادير كومون نريلي لي بيس دو دوني et les bases les bus d'adresse à cette à ce système. فوالا اول حاجه لهنا راح نهتم بلي كاباسيتي، ولا كدا نحتاج لين دادريس بالنسبه لي ميموار وبالنسبه لو ريجستر. لهنا ما ننساش باك الريجستر لهنا يبدا من 20 اش، كومونس ابارتير دو 20 اش، ولهنا لا ميموار روم تبدا من 0000 اش. لهنا برك ما كانش ان سباس ديريكتومون كمل هذه، ما حكاش باللي كاين نخلي ليكستونسيون لا رام تكمل منها تبدا لادريساج تاع لا رام. فوالا لهنا لا كاباسيتي توتال لا ميموار واش عندي لهنا. اول حاجه نبدا بشاك ميموار شو قد راح يروح لها. لهنا لا ميموار 2 كيلو 2 كيلو اوكتي هي واش تساوي لنا 2 فوا 2 بيسونس 10 تساوي لنا 2 بيسونس 11. معناه لا بريمير ميموار تحتاج 11 لين دادريس. نقول 11 لين واش معناها؟ معناه من A 0 حتى ل A 10. هذه لا روم. بور لا رام، لا رام عندي 4 كيلو اوكتي. 4 كيلو تساوي لنا 2 بيسونس 2 فوا 2 بيسونس 10 تساوي لنا 2 بيسونس 11 2 بيسونس 12. هذا لو نومبر دو لين. أنا نحتاج 12 لين d'adresse pour la deuxième mémoire. اللي هما من A0 حتى ل A11. فوالا. بالنسبة لي ريجستر انترفاس دوندري سورتي، فيها لا 4 ريجستر، سيتادير إذا الأول 21 الأول يبدا ب 21 أو سبيسيفي اللي حدد لي هنا الأول يبدا 21 اش 21 اش. الدوزيام واش راح يكون؟ راح يكون 22 20 اش. الدوزيام راح يكون 21 اش. التروازيام راح يكون 22 اش. الكاتريام راح يكون 23 اش. فوالا هذيك كتير ديسيمال معناها عندي 0 0 0 0 ومن بعد 0 A0 A1 A2 A3 A4 et A5. اللي بعدو واش راح يكون؟ لهنا يكون لهنا 1 0 0 0 سي لا ميم شوز لهنا 2. بعد اللي بعدو 1 0 0 0 1 0. اللي بعدو واش راح يكون؟ راح يكون لهنا 3 راح يكون لهنا 0 0 0 1 0. سي بون. مي دوكا اللي البروبليم اللي عندي لهنا روماركي بلي هاد لي زادريس هاد لي زادريس هاد لي فالور راهم يكونوا نفسهم موجودين في لي فالور اللي رايحين يروحوا لا ميموار الاولى ولا رايحين يروحوا لا ميموار اللي رايحين يروحوا لا رام رايحين يروحوا لا. باسكو انا باش نلحق لهنا باش نلحق ل 1 كيلو 2 كيلو اللي هي 2000 باش نلحق ل 2047 يعني اخر عدد لهنا راح يكون لهنا 2047.
هنا مادام راح يبدا من 000 آخر عدد بالديسيمال راح يكون 2047 اللي هو كما شفنا من قبل اللي هو 7 اف اون هكزاديسيمال. لهنا راح يكونوا هذه الاعداد راح يفوتوا في باش نوصل من حتى لهنا اوتوماتيكمون راح نفوت على هذا، راح نفوت على 20 21 22 23 سي لا ميم شوز ايسي باش نفوت من 800 حتى لهنا نزيدوا لها 4 نزيدوا لها 4 كيلو باش نفوت على لي زادريس هذو اوتوماتيكمون رايح باش نلحق باش نفوت على لي زادريس اوتوماتيكمون رايح هذو لي زادريس رايحين يتفوتوا على هذا. لهنا برك عندي حاجة امبورطونت في الميكرو بروسيسور بعد ان شاء الله راح نقراوها. عندي فيه اون سورتي لهنا يسموها اي او ام، اي او ام. معناها هذا لا لين هذه ولا هذا السينيال دو كونترول يحدد لي اسكو راه يتكلم مع من ميموار ولا راه يتكلم مع بيريفيريك دونطري سورتي. سيتادير لهنا هذا راح يحل لي المشكل. معناه اذا كان عندي لهنا بعثت جا فيه زيرو يفهم باللي راني رايح نتكلم مع لا ميموار، واذا جا فيه ان نفهم باللي راني رايح نتكلم مع لي بيريفيريك دونطري سورتي. سيتادير هنا تحل لي المشكل هذا. قال لي تو سامبلومون البروبليم تاع لي ميموار كيف رايح نفرق بين لا ميموار الاولى الى لا ميموار دوزيام. فوالا نعاود نطراسي برك باش دوكا شفنا لي لين لهنا قلنا هذه يروح لها من A0 حتى ل A10 وهذه من A0 حتى ل A11 لا بروميير ميموار. نعاود نطراسيها هنا واضحة فقط. هذا الميكرو بروسيسور هذه لا رام الأولى، لا رام الدوزيام et les 4 registres. هذه قلنا 60 روم، رام 2 كيلو أوكتي. هذه قلنا 60 رام 4 كيلو أوكتي. لهنا هذا 4 ريجستر R1 R2 R3 et R4. لهنا هذا سي لي ميكرو بروسيسور 80 85. تري بيان. لهنا أول حاجة اللي هي السامبل كامل هي لو بوس دو دوني. البوس دو دوني راح يجي ميم بوس دو دوني. راح يروح ليهم كامل بيس دو دوني بيسك بيت بيت ميهمنيش يبدا يجيب لي دوني. هنا البيس دو دوني راح يكون بيديريكسيونال. فوالا لهنا البيس دو دوني نعرف بلي سي ان بوس تاع 8 بيت. لهنا
8 بيت. دوكا لا بريميير ميموار، دوكا لا ميموار. لا ميموار الأولى رايحين نديرولها من أ زيرو حنا قلنا نحتاج 11 لين من أ زيرو حتى ل أ 10. قلنا هاذو نفسهم رايحين يروحو لا ميموار دوزيام. أ زيرو حتى ل أ 10. مي قلنا هنا لازم ناجوتي اون اوتر لين اللي هي أ 11، بيسكو هنا قلنا نحتاج في الكات كيلو نحتاج 12 لين. أ 11 فوالا. ولا هنا نحتاج بالنسبة للآخر نحتاج 6 لين من أ زيرو أ زيرو حتى لهنا فقط نحتاج أ 6. هنا من أ زيرو حتى ل أ 5 بليتو، أ 5 يعني 6 لين من أ زيرو حتى ل أ 5. أ زيرو حتى ل أ 5. لهنا باك واش بقالي نحتاج دوكا مانتونون لو تشيب سيلكت. هنا نحتاج لو تشيب سيلكت pour différencier entre la RAM, la ROM et le input-output interface. L'interface d'entrée-sortie. Voilà, là, le chip select. لهنا بالنسبة للتشيب سيلكت
هنا عندنا الاي و ام كما تكلمنا عليه. un signal de contrôle. Le IM. راح يكون رولي لهنا لي تشيب سيلكت تاع إذا كان عندي ميموار لهنا اي ام. اي ام إذا كان ميموار اوتوماتيكمون لهنا راح يكون زيرو، راح ياكتيفيلي لي ميموار. إذا كان لهنا ان راح يحطلو ان انفرسور ليسي باش يولي هنا زيرو، ياكتيفيلي لو ياكتيفيلي لو ريجيستر. لهنا برك حبيت نركز على نقطة لهنا لاحظ باللي بالنسبة لي ميموار نورمالمون ما يصراليش ان بروبليم. علاه؟ خاطرش لهنا عندي من A0 حتى ل A10 رايحة لا ميموار الأولى، لا ميموار دوزيام من A0 حتى ل A11، ستادير ماشي نفس الآخر. لهنا كان يصرالي بروبليم كان جاو 2 كيلو 2 كيلو يعني عندهم نفس لاطاي. لهنا نولي نستخدم A11 إذا كان زيرو راح يروح لهنا، اذا كان زيرو في الديبي راح يكون رايح لهنا. اذا من بعد بالنسبه لهنا نجيب نانفيرسيه ونعاود نجيبو لهنا. سينو يعني نقدر ندير دوطر سوليسيون. روماركي لهنا باغ اكزومبل قال مثلا من A11 لهنا برك مساله مهمه. لهنا من A0 حتى A10 هادو مشتركين فيهم، تقدر يكونوا بالنسبه لا ميموار الاولين يكونوا كامل دي زيرو، ومن بعد يولوا كامل دي زان. هادو سي كوا؟ هادو 2 كيلو تاع لا ميموار الاولى و لا ميموار الدوزيام. لهنا بالنسبه لا ميموار الدوزيام ال A11 واش راح يكون ان زيرو. ومن بعد لا ميموار الدوزيام اللي هي 2 كيلو مشتركه لهنا عندها 2 كيلو، ومن بعد تبدا لهنا يولي هذا 1 وهذو كامل دي زيرو حتى هذا يبقى يكمل 1 يولي هذو كامل دي زان. فوالا 2 كيلو، ستادير هذه 2 كيلو تاع لا ميموار الاولى، هذه بور لا بروميير ميموار. مي هادو لهنا من ناحية ثانية لهنا اللي هي 4 كيلو هي تاع لا ميموار الدوزيام. شوفوا مشتركين لهنا. لهنا كون جاو 1 كيلو 1 كيلو راح يكون لهنا عندي كون جاو 2 كيلو 2 كيلو راح يكون عندي لهنا بالنسبة لا ميموار الأولى راح نبعث لها هذا، نبعث لها ان زيرو، وبعد ميموار دوزيام راح نبعث لها هذا. سينو عندي اون اوتر سوليسيون إذا حبيت نيفيتي كامل البروبليم. واش راح ندير لهنا بالنسبة لا ميموار الأولى راح يكون لهنا ما عنديش اوكين بروبليم، راح نديرها غير تشيب سيليكت. بالنسبة لا ميموار دوزيام واش راح ندير؟ راح نجيب لهنا الاي او ام، الاي او ام راهو زيرو، بعد نحط لهنا نند لهنا اوتوماتيكمون لازم ننفرسيه، نجيب لهنا الا 11 نزيد ان اوتر ان دي سي نديرها الاي او ام، نديرلو اي او ام لهنا
لهنا نزيد ندير A11 مي اتونسيون لهنا ننفرسي. واش معنى ننفرسي؟ إذا كان في لابارتي هادي معناها راح يكون زيرو هذا زيرو، واش راح تخرج لي هنا؟ تخرج لي 1، نديرو له 1 خرج لي هنا 1. ولا هنا إذا كان في ال 1 راح تكون 1 لهنا، ولا هنا هذا راح تنفرسيو لي 1 راح تخرج لي 1. سادير في أي لحظة واحد فيهم راح يكون 1. واش راح ندير؟ راح ندير أور في لاسورتي لهنا وننفرسيها، سيتادير دائما هذا واش راح يخلي؟ راح يخلي لي إذا كان لهنا راح يكون هذا 1 0، وإذا كان لهنا هذا راح يكون 1 0، سيتادير هذا اللي راح ندير تشيب سيليكت تاع لا دوزيام تاع لا رام. بهاد الطريقة راح نيفيتي أي بروبليم، سيتادير إذا جات لا فالور هادي من أ زيرو حتى ل أ10 كي تجي هادي مام هذا راهو كونيكتي راح يزيد يكون هذا معناه يفيتي لي أي مشكل. سادير نأكد 100% باللي معناه لا فالور باينة باللي لا فالور هادي سوا رايحة لا ميموار الأولى ولا لا ميموار دوزيام. لا ميموار الأولى فقط راح نديرها لو تشيب سيليكت تاع التشيب سيليكت راح يكون أكتيفي بالاي او ام فقط. فوالا هذا بور ليكزرسيس، هذا سي ان اكزرسيس تري امبورطون. حاولوا ديروا دوطر اكزرسيس سيميلار، بروبوزيو مثلا بالنسبه مثلا في الحاله هذه مثلا تقدروا ديروا 4 ميموار، ديروا مثلا 2 كيلو مثلا بور لا رام، وبعد 2 كيلو 2 كيلو بور لا رام. حاولوا ديروا حاولوا تابليكيو لا ميثود هذه لهنا. إذا كان عندي مثلا 2 كيلو 2 كيلو 2 كيلو 2 كيلو، هنا راح نلجأ وين نخدم بان ديكودر. وبالتوفيق إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.